بسم الله الرحمن الرحيم. اتكلمنا طبعا عن ساعة أوميجا وعن الحارس الرهيب، وعرفنا من هو الحارس الرهيب، وقلنا الكلام احنا بنتكلم عن النجم الأخضر وساحب مصر وسيف لا إله إلا الله والحارس والمحارب الرهيب، واتكلمنا عن السادات وخادم الأرض المقدسة. طيب، يبقى الحارس الرهيب هي صفة موجودة في الثلاثة، موجودة في صاحب مصر والنجم الأخضر، وموجودة في صاحب سيف لا إله إلا الله والمحارب الرهيب، وموجودة في السادات وخادم الأرض المقدسة. والحارس الرهيب هي صفة موجودة في الثلاث أشخاص دول، ولكن الشخص دبل. ليه؟ النجم الأخضر هو نبي ورسول من عند الله، وصاحب مصر هو نبي ورسول من عند الله، وسيف لا إله إلا الله هم أشخاص، واحد في القديم والتاني في العهد الحديث. وحلم السادات أو رؤية السادات وخادم الأرض المقدسة بالنسبة لجوي عياد برضو هم عبارة عن أشخاص. النجم الأخضر وصاحب مصر فيهم الصفات اللي قبلهم، يعني كل واحد فيهم كان محارب رهيب بسيف لا إله إلا الله، يحمل سيف لا إله إلا الله، وكل واحد فيهم كان خادم للأرض المقدسة الخاص به. الأرض المقدسة للنجم الأخضر هي المملكة العربية السعودية، وكان سيفه لا إله إلا الله، وكان خادم للأرض المقدسة اللي هي الحرمين الشريفين. ويعتقد الجميع أن كلمة خادم الأرض المقدسة هي أول من أطلقها الشيخ محمد متولي الشعراوي على ملك السعودية. ولكن هذه الكلمة لم تطلق على ملك السعودية فحسب، كلمة خادم الحرمين الشريفين، ولكن كل من يملك أرض مقدسة من أراضي الله زي خزائن الله في الأرض والحرمين الشريفين ما يطلقش عليه كلمة رئيس أو ملك، يطلق عليه خادم للأرض المقدسة. والاسم ده كان لملك عظيم في مصر من آلاف السنين وهو صاحب مصر، ولكن احنا دلوقتي هنتكلم عن خادم الأرض المقدسة. خادم الأرض المقدسة مصر ملك زي أي ملك، رئيس زي أي رئيس في العالم، ولكن القادم خادم للأرض المقدسة، وريث صاحب مصر. طيب، السادات يا سيادة المشير، لو شفت الرؤية بالترتيب المعروف اللي هو حضرتك لو شفت الأول النجم الأخضر وساعة أوميجا، ثم سيف لا إله إلا الله، ثم السادات، يبقى بالنسبة لك أنت السادات ده حلم من الشيطان علشان ينسيك سيفك اللي هو سيف لا إله إلا الله، وينسيك وصية النجم الأخضر ليك. يبقى السادات حلم من الشيطان وليست رؤية لو شفتها بالترتيب النجم الأخضر. وطبعا زي ما قلت لك المرة اللي فاتت في تفسير ساعة أوميجا، لو 30/4 وبالأدق 1978، ثم شفت سيف لا إله إلا الله، ثم شفت السادات، يبقى السادات أعتقد والله أعلم وهو أعلى وأعلم إنه هو حلم من الشيطان عشان ينسيك سيفك وينسيك وصية النجم الأخضر. ولكن نتكلم الآن على خادم الأرض المقدسة. هو ملك زي أي ملك، رئيس زي أي رئيس، ولكن القادم زي ما قالوا. هل ترى خادم الأرض المقدسة اللي من بعد عاوزينه رجل شعبي زي ما قلنا في مواصفات الغول، نحب نشوفه ونشوف تصرفاته وحركاته، مش لازم يكون رجل جيش، نحب نشوفه ونشوف تصرفاته وحركاته وخفة دمه المصرية وعطفه على أهله وناسه، يعني يكون في صفات ابن البلد اللي احنا شايفينها ديت، ولكن بدون كاب، بدون أي رتب. خادم الأرض المقدسة
هو رئيس مصر القادم، ودي كانت تالت شخصية احنا بنتكلم عنها، وهو خادم الأرض المقدسة. فمن هو خادم الأرض المقدسة؟ مصر. مين هو الحارس الرهيب عليها؟ مين هو الغول اللي نحب نشوفه ونشوف تصرفاته وحركاته وخفة دمه المصرية وعطفه على أهله وناسه كثيرا متنكرا؟ مين هو الرجل المارد الذي يهابه من في الخارج أو في الداخل؟ مين هو الأسد القوي في مربع حكمه؟ من هو الحارس الرهيب خادم الأرض المقدسة؟ مصر، الذي لا يهاب إلا ربه الذي أعلاه، وقبلته مكة، وحبيب النبي، وظهره مصر، ودرع جيشها، وقلبه وقوته في شبابها، وعقله وتفكيره من حكمائها وعقلائها وعلمائها، وأولي العدل منها، وأولي العدل منها، وأولي العدل منها، ويبات العدل منصورا معه بإذن الله. فمن هو خادم الأرض المقدسة الذي يقيم الدولة بشبابها وعلمائها وحكمائها وعقلائها، وأولي العدل منها، وأولي العدل منها، وأولي العدل منها، ويبات العدل منصورا معه بإذن الله. وأرجو أن يفيق أهل العدل لخزائن الله في الأرض، فالقادم صعب عليكم حراسة خزائن الله بإذن الله عز وجل، أن تتجمعوا جميعا تحت رقم 1 وتختاروا رجل واحد خادم للأرض المقدسة مصر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.